بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد محمد أشرف المخلوق. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو واحد البورتاي قالك لابسونس دو فوتو سيدير انتيغدي دو لا بروغراماسيون أون مود أوتوماتيك، يعني لابسونس ديال هاديك فوتو سيدير كتمع بروغراماسيون ديال مود أوتوماتيك. لو بون أرينو جونومون دو فوتو سيدير إسيلياني باغ ليماج دو ليتر روج بلاسي لانتيغيو دو لا بارتي إر إكس. بمعنى تا شناهي؟ بمعنى تا أنه هاد لا ليد بوغ ألي جونومون أليمي كوريكت، يعني بان كيبين لك بان هاد ار اكس يعني خدام مزيان. علاش على تالي؟ وهذا تي اكس يعني بورتاي. عندنا سيدي ام او تي هو بور لي فيل دي موتور، يعني جوج خيوطه ديال الموتور، ها واحد ها جوج. عندنا هنا لامب، هي لامب تي موا، ها هي اش قال لك هنا جوج خيوطه، الخيط الاول والخيط الثاني. كلين طوم دو زفولت با دو بوليراتي اريسبكتي، يعني مكاينش بوليراتي باش تحترمها. عندنا سيدي اف او بي سهم اف سي ال، هذا ثلاثة الخيوطة فانت كورس دي موتور، فانت كورس نهاية الشوط ليميت سويتش الثلاثة هادو. عندنا سيدي هادي ستوب تشانتي هنا مع هاد السهم، وهاد السهم غيجي لهاد هذا وستوب غيجي لهذا. اش قالك هنا؟ بار بيل بوز en option à la place en série avec le bouton stop. Vas-y, ma bouton stop. Élever le fil de liaison entre les deux bornes. Et les deux mains de deux bornes, c'est le même de liaison. Une action sur la barre par pause arrête tous les mouvements des portails réclenchés à la télécommande après avoir retiré l'obstacle. Yani, une red à hadi que tu as comme le portail كامل. Yani, hier, tu as fait le portail كله يتحبس. عندنا هادي هاد ار اكس اللي فيها الليد. عندنا سيدي هنايا هاد السهم غيمشي للجي ان دي والكوما اللي هو هذا ار اكس، و ان اس كيكونوا في الباب واحد هنا واحد هنا، و ان اس غتمشي اف او يعني فوتو سيلير كوما نورمالي كلوز، و بليس يعني زائد 12 فولت غتمشي لفي ا هاي فئة تباشيم، والاخر جي ان دي غتجي هاي وغتمشي مع هاد السهم هذا الازرق، وزائد 12 فولت غتمشي تي اكس اف واحد تي اكس اف فهم. دابا كنت نتمنى هاد الفيديو يعجب الناس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. Bien. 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 C'est super. Ah. دابا كنت ستيفن سيجل ياك؟ لا صافي.